كما ناول معكم الاخ ادريس البارح، طبعا كاين واحد شويه ديال الاضطراب، ولكن نرجعه الى التاريخ الذي اختار العطله واحد العطله ديال الاخوان اللي بعد ذلك. من هنا جاءت الايام محدوده وجاءت فيها نوع من كذا، وحاولنا الا نتخلى عما التزمنا به كنقابه وكاشخاص كما بينا. قبل ذلك ارحب باخينا دكتور حسن كياس الذي تعرفونه جيدا، فالاخ هو باحث في مجال الميدان وهو ابن الميدان، استاذ ثم اداري ثم رئيس قسم في الاكاديميه الجهويه للتربيه والتكوين في جهه الشاويه والجهه، وهو منذ سنوات وكذا تطورات والمستجدات التي يعرفها الحقل التربوي والتعليمي في شتى مجالات. باسم دعوتنا هو يفتح معنا مداخله في مجال مستجدات التشريع الوظيفي في مجال التعليم. سأعطيه الكلمه وبعد ذلك سنفتح النقاش لتصحيح مجموعه من القضايا التي تهمنا، سواء فيما يتعلق بالامتحان او في حياتنا. لان الان بدات المجال التدبير الاداري على مستوى وزاره التربيه الوطنيه مجموعه من الصيغ الجديده تدخل في اطار اليوميات، وتحتاج منا الى ثقافه حتى ومعرفه او اقل حتى لا نقع ضحايا تحية مباركة للجميع. يسعدني أيام الإسعاد أن أتقاسم معكم الزمان والمكان لأشارككم نشاط الفيدرالي لمحيط الشغل، النقابة العتيدة التي أتشرف بالانتماء إليها. والموضوع الذي سبق أن اقترح علي يتعلق بالنظام الأساسي للوظيفة العمومية في بعده المتعلق بالتشريع الوجه العام. من هذا المنطلق سيكون محور مداخلتي أو هذا العمل سيتعلق بأهم المستجدات التي طالت النظام الأساسي للوظيفة العمومية. وقبل أن ألامس محاور هذا العرض لابد من الإطلال على الجانب المفاهيمي حتى نتعرف على مجموعة من المصطلحات ذات الصيغة. فنسمع التشريع، ثم القانون، النظام والنظام الأساسي والنظام الداخلي، ونقول أيضا القاعدة القانونية. فهذه المصطلحات تتدخل على اعتبار على أن التشريع هو مجموعة من القواعد القانونية التي تنظم حياة الأفراد داخل مجتمع ما، وتستوجب الضرورة للانصياع لهذه القواعد ولو عن طريق القوة والإجبار، أو ما يسميه ماكس فيبر بالعنف المشروع. وبالتالي فالتشريع ينقسم إلى 3 أقسام: هناك التشريع الأساس وهو تشريع مثلا الدستور، وهناك التشريع الرئيسي وهو القانون، وهناك التشريع الفردي الذي يتعلق بالقرارات التنظيمية. بمعنى آخر نطرح السؤال: من يشرع في المغرب أو في دول أخرى؟ السؤال يطرح: من يشرع؟ هناك الملك يشرع، والسلطة التشريعية تشرع، والسلطة التنفيذية تشرع، والشعب يشرع. الشعب يشرع من خلال الدستور، والسلطة التشريعية من خلال القانون، والسلطة التنفيذية من خلال القانون، والسلطة التنظيمية للسلطة التنفيذية، ثم السلطة التشريعية من خلال القانون. بمعنى أننا يمكن نسمعوا السلطة التشريعية كنمشيو اتجاه القانون، ولكن القانون بمعناه الضيق
لأن التشريع هو أعم، والقانون هو جزء من التشريع. النظام الأساسي، نقول النظام اللي كنمشيو لبعض المصطلحات في الشرح ديالها، كنصيبوا النظام هي أيضا التشريع وهي قانون، وبالتالي حينما نقول النظام نقول شيء نقول قانون، إلا أن هناك تمايزات بينهما من حيث واحد يتشمل الآخر. النظام الأساسي للوظيفة العمومية من خلال التشريع لا يمكن أن نتطرق إليه دون أن نتطرق إلى مصادر التشريع، لا يمكن أن نتعارض معه. وهناك اجتهادات قضائية وهناك أحكام قضائية صادرة عن العديد من المحاكم المغربية تدل على أن الشريعة يمكن أن يرتكن إليها حينما يكون هناك خلاف، خصوصا سمعت الحالة ديال تلك التلميذة التي كانت حامل وهو حامل شرعي بزواج شرعي، فامتنع السيد المدير للمؤسسة من تسجيلها المؤسسة، وحينما التجأت القضاء ألغى القضاء الإداري ذلك القرار الإداري. أيضا الدستور فهو مصدر مكتوب. ثانيا القانون، وهناك مصادر غير مكتوبة، العرف، لا كولتور، بمعنى هناك مسائل تتكرر باستمرار فتصبح لها قوة الإلزام، لكن يجب أن لا تتعارض مع القانون. وإذا كان هناك صيغة للقضاء الإداري وخصوصا من طرف مجلس الدولة الفرنسي سنة 1940 أثناء اجتياح ألمانيا لفرنسا في الحرب العالمية الثانية وسقوط الجمهورية الثالثة الفرنسية وإقامة حكومة فيتشي، في تلك الحالة انهارت الدولة، فكان القضاء الإداري بالمرصاد حينما ابتدع مجموعة من المصادر ومجموعة من المبادئ، منها مبدأ كثرة الدفاع عن حق النفس. بعد هذه الإطالة المقتضبة التي تتكلم عن التشريع بوجه عام وعن القاعدة القانونية التي تعتبر على أنها مجردة وعامة وملزمة، وهناك القاعدة الأمرة وهناك القاعدة المفسرة، وهناك مجموعة من الحالات التي تتناول القاعدة في مختلف تجلياتها، يمكن أن نرجع الآن موضوع النظام الأساسي للوظيفة العمومية. تم هذا النظام في سنة 1952 علما أن هذا النظام هو مستند من النظام الفرنسي بال 1946، وفرنسا عدلته أكثر من مرة تعديلات جوهرية. لا غنشوفوا التعديلات العديلة ولكن هذا لمست الواقع. تعدل في 59 في 83 في 93 النظام الفرنسي حنا خدينا منه، ولكن مجموعة ديال النصوص تقريبا 66 فصل لم يتم تعديله بما فيها النظام التأديبي. إلى قدر الله فإنه يعاقب انطلاقا من فصل 224 على الأساس على أنه موظف عمومي. هناك أيضا الهيئات والمصالح المطبقة على النظام الأساسي، إذن هناك هيئات لا تطبق على القضاء على المتصرف بوزارة الداخلية، وهناك أنظمة أساسية مساعدة للنظام الأساسي للوظيفة العمومية كما سنرى من خلال المنظومة 2030. الباب الثاني يتعلق بتنظيم الوظيفة العمومية، ويشمل مهمة مصلحة البلد في الوظيفة العمومية على أساس أن هذه مؤسسة الدولة، وتم تنصيص عليها في الفصل 10 من النظام الأساسي للوظيفة العمومية، بمعنى أن هذه المؤسسة التي تسمى الآن وزارة الوظيفة العمومية وتحقيق الإدارات تتولى شؤون الموظفين وتتبعهم ومسألة الأجور ومصاريف المهني وما يتعلق بالموارد البشرية وما يتعلق بمراجعة النظام الأساسي للوظيفة العمومية كما سنرى لاحقا إلى آخره، ومجموعة القضايا تتعلق بالوظيفة العمومية. وأيضا في خلال هذا الباب الثاني يتكلم عن المجلس الأعلى للوظيفة العمومية على اعتبار على أنه هيئة استشارية تستشار في كل ما يتعلق بالوظيفة العمومية، إلا أنه في ظني على أن هذا المجلس لا يقوم بوجهه على وجه المطلوب. لماذا؟ نظرا لمكوناته. أولا هناك مجموعة من القطاعات الحكومية، هناك لجان ثنائية، هناك رؤساء ديال الجماعات المحلية يتم اختيارهم، هناك مديرين ديال المراكز، مدير المركزي على مستوى مجموعة القطاعات الحكومية وخصوصا المكلفين بالموارد البشرية. هذه التركيبة هل تتضمن ضمن عناصرها مجموعة من الفاعلين على مستوى الجامعات وعلى مستوى الممارسين، وهل يتم التداول في هذه القضايا على مستوى بشكل عام وبطريقة عن طريق مثلا الانترنت حينما يراد به هذا النص أن يتم تعديله أو يتم إلغاؤه.
ولا حتى اصدقاء في جهات اخرى، ولا طلب بمعنى غير مفعل. يقدر يجيب شهاده طبيه ب 10,000 فرنك ويمشي مع راسو ياخذ الموضه كامله. ايوا هذا موضوع ثاني، هذا موضوع ثاني. بالنسبه للنظام التعليمي شمل الباب الخامس. هذا النظام التعليمي لعدم الاسف لم يتم تعديله من 1958، فهو يشمل العقوبات، الإمداد، توظيف الحد من لائحة الترقي، القهقرة من الرتبة، الانحدار من الطبقة، العزل بنوعين مع التقاعد أو دون التقاعد. وهناك عقوبتان استثنائيتان، وهي الإحالة الحتمية على التقاعد وتوقيف أو الإقصاء المؤقت لمدة لا تتجاوز 6 أشهر. وهناك مجموعة من القواعد القانونية والقواعد الشكلية التي تتضمن هذا النظام الأساسي، ومنها الضمانات المخولة للموظفين في حق في اطار كفاله حق التعليم كما قلنا هو من المبادئ العامه للقانون، من اجل الدفاع عن ذلك الموظف، حقه في الاطلاع على ملفه وعلى احضار الشهود وعلى الجميع وعلى الاطلاع على مجموعه من الملفات، وخصوصا حين الملفات تكون بشكل متقطع، ماشي انه يطالع ملف اليوم ويجي شواطئ اخرى من بعد. هو ملزم، الاداره ملزمه بان تطلع على ذلك الموظف على جميع الوطن. كتضيع الحقوق ديالو الماديه والمعنويه، واشنا هي الاجراءات المخوله له باش يسترجع هذه الحقوق ديالو. شكرا. شكرا حسن. عندي واحد 3 تساؤلات. الاول هو الفرق بين المذكره الوزاريه والمراسله. الفرق بين المذكره الوزاريه والمراسله. التساؤل الثاني هو موقع المذكره في التشريع. باش كتصدر واحد المذكره شنو الموقع ديالها في التشريع؟ والسؤال الثالث كيتعلق بالوضع ديال الفوجين ديال 93 و 94 خريجي مراكز تكوين المعلمين، حيث اصدر السيد الوزير مذكره تسمح باجتياز الامتحان ديال 2012. واش هذه المذكره كتسري على الامتحان ديال 2013 ولا لا؟ وشكرا. المعلومات المهم واحد الاشكاليه عندنا، واحد المحال ديال التقارب كتدير 31 12 غادي تغيبوا هذا الطلب باش ما نخدموش شهر 9 و 10 11 واش حنا مهدين بهذا الخطر ديال الغياب ولا التوقيع ولا شي حاجه. غنفهموا المعلومه شنو تجيو من هذا القضيه، لان كعرف من نهار خدمنا لكن ملي كيخرج في 31 12 ما كيخدموش شي 9 و 10 و 11 12، ولكن السنه عندنا تخوف. شكرا سي حسن على التوضيحات القيمه اللي عطيتينا. عندي تساؤلات بما يخص فاش طرقتوا للترقيه قلتي غير بالكفاءه والاختيار، ما جبتيش اشاره للتسقيف، واش على اعتباره كاين فيه شي شيء جديد ولا؟ السؤال الثاني بالنسبه فيما يتعلق بالرخص، عطيتي الاجل ما شرتيش لواحد المساله اللي كانت في علم جريمه قانونيه، قضيه البريد، يعني تقدر ترسل اشعار ديال رخصه مرضيه للبريد، يعني هنا الاجل كيقدر يتغير. واش كيستندوا على الاجل فاش حطيتي انت الرخصه في مكتب البريد او لا ما كيتمش ديال المساله ديال الرخص؟ قلتي الايداع، كاين مصطلح ديال الايداع والاستيداع، هذا ديما خارج واحد اللبس. واش الاستيداع هو اللي كيكون دابا اللي قلتي بالالحاق، والايداع كيبقى هو اختياري، او لا كاين شي حاجه يعني اللي ممكن توضح لنا؟ وشكرا. مراسله ورساله نفس المعنى. الفرق بيناتهم المذكره اعلى درجه منها، لان المذكرات تدخل فيما يسمى بالقرارات التنظيميه ديال التابعه اللي كتقوم بها السلطه التنفيذيه، لان كما سبقت الاشاره على ان التراتبيه ديال القوانين جايه بالشكل التالي: كاين الدستور، احدى المعاهدات الدوليه كتكون في البدايه، المبادئ العامه للقانون كما اشار السي العربي بعد قليل على ان احيانا تفوق. كاين بعض الدول اللي كتحطها في منزله، في نفس المنزله ديال القانون، اي بمعنى التشريع العادي اللي خارج عن السلطه التشريعيه، وكاين اللي كيحطها في مرتبه اعلى. وكاين القرارات التنظيميه، القرارات التنظيميه فيها المراسم اللي خرجها رئيس الحكومه، فيها القرارات وفيها المقررات وعاد فيها المناشير، فيها الدوريات، فيها المذكرات. بين المذكرات
اكبر قوه قانونيه من الرساله من حيث القوه القانونيه. عندي مذكره عندي رساله ومذكره الاساس اللي نعتمد عليه. اذا الموقع المذكر في الشيء هو هذا. بالنسبه للاجتياز امتحان 2013 هذا واخا اختصاص ديال مصلحه الامتحانات، دائما التنظيم ديال العمليه تيكون بنص في رساله او في مذكره صريحه وكتكون حتى في الانترنت. لماذا؟ لان من المستهدف من هذه العمليه راه كيكون في الرساله نفسها محدد هذه الفئه هي اللي غتكون الان، وهذه الفئه غتكون الان. علاش؟ لان جينا نشوفوا حتى الطريقه ديال تكون فيها الامتحانات السنه فهي كتطلب واحد الجهد كبير وفيها عدد كثير، خصوصا اذا شلنا ثاني هذا الشيء ديال الالتحاق بالمراكز الجهويه اللي كنتربيو التكوين تقريبا كاين 300 طالب 30000 طالب 30000 طالب على مستوى المغرب، ولا تكون في 28 و 27 في هذا الشهر هذه بمعنى ان 300000 بمعنى الله العون ديال هذه الاداره اللي غتقوم بهذه المهمه هذه، كيف ما هي اوراق التحرير ديالها وشكون اللي غادي يحرسها وشكون اللي غادي يصححها. هذا موضوع ثاني مهم. الاداره راه الان كتلقى مجموعه من الحلول باش تعالج هذا المشكل، وربما الاداره المركزيه راه لقات السيناريوهات من اجل هذا الموضوع باش تدوز هذه الامتحانات في احسن الظروف. السؤال ونعاود نقرا حتى باش 5 المرات هكا ما خصنيش. لكن على البدايه كيبدا خصوصا ملي كيكون فيها شي شويه. اش خصو يدير الممتحن؟ خصو يشوف الافكار الرئيسيه اللي كاين في هذاك السؤال، شنو طالب وشنو هو السؤال، شنو هو السؤال، يحددوا بعدا اشنو باغي مني سميتو سؤال الامتحان، ونبدا نسترجع في الافكار اللي عندي كنحطها واخا رؤوس اقلام، لان شويه ما بقاش نتذكرها. اللي غندير واحد السياره اللي غنبدا نحرر غادي يعود الدماغ ديالي، غادي يعود التوجه ديال انني كندير واحد الصياغه لواحد المحور معين، فاذا بنقطه اساسيه وجوهريه مشات لي لان ضاعت مع التفكير اللي هو شارد واحد اللحظه معينه. وبالتالي كندير واحد السقراطي بريستورمي، كنجمع واحد المجموعه ديال الافكار اللي عندي كاع اللي عندي على الموضوع، قريتها هنا في جريده في كتاب في مجله في كذا مقرر الى اخره، وكنبقى ندير واحد الجهه من الورقه ديال التحريره من الورقه ديال السؤال اللي كاين في السؤال المطبوع، وكنبقى نحط النقاط نحط بعد من بعد كنرتب في الافكار ديالي في شنو اللي غندير في البدايه، شنو اللي غندير في الوسط، شنو غندير في النهايه، وكيفاش كندير بحال شي تغذيه، بحال كيفاش كندير القبيلات هذيك الاصالات، كيفاش غيستقبل هذاك المصحح والطريقه والصياغه باش كتبت. والخط يكون واضح هو ماشي يكون جميل، يكون مقوي. ان ملي كتكون كتصحح ملي كيصحح المصحح راه الصوره ديالك ما كتبانش، كتبان من خلال اش كتبتي. وملي كيكون خط رديء كاين الجانب النفسي فعلا، كاين بلاتوسيمولوجي في علم التقويم، ان هذاك المصحح ما كيرتاحش لهذيك الورقه، هو راه موضوع ممتاز ولكن الكتبه اللي كاينه ما عطاش الاعتبار لذاك المصحح، ما نزلوش في الكتبه، نعطيه كل هو وحقه والراره اي حق نعطيه حقه، ماشي ضروري يكون خط يكون جيد جدا تكون عندنا. وعاد كندير الفكره العامه اللي تكلمت عليها الفوق خصني ندافع عليها حسب طبيعه السؤال، والخاتمه تكون هي مؤثره باش المصحح يبان لي بان راه هذا السيد او هذا السيد راه داركي طبيعه الموضوع وعارف العناصر ديالو، وما يكونش تكرار. ماشي فكره نبغي نقول هذا الموضوع غنمشي شي بزاف وغنبدا نعاودو شي صيغه اخرى، نكتب فقره هنا والدوس ثاني الصفحه المهم نعاود نفس الفقره، غادي هو راه غادي يفهم بمعنى خاصك ما تعاودش الافكار تاع الشكرانه. وكنتمنى لكم التوفيق جميعا ان شاء الله. شكرا. أولا في البداية لابد أن أوجه الشكر لجريدتنا الغراء صدى خليدة على متابعتها لهذه الأيام التربوية اللي اعتادت النقابة الوطنية للتعليم العضو في الفدرالية الديمقراطية الشغل أن تنظمه سنويا منذ أن بدأت الامتحانات المهنية منذ 2003، والآن نحن في الدورة 11. هذه الدورة هذه اللي حددنا شعار ديال أن إصلاح المنظومة التربوية هو رهين بتحسين الأوضاع المهنية واللي منها التكوين والتكوين المستمر، وكذلك الأوضاع المادية. هذه السنة كذلك خصنا جوج ديال المواضيع أساسية. الموضوع الأول متعلق بتحليل نص تربوي واللي كان أشرف عليه الأستاذ الباحث سي محمد المكسي، اللي وقف فيه من خلال جواب لممتحنين في نيابة ما والأخطاء التي ارتكبها واعتمادا عليها وبعد تفكيكها وبعد الوقوف على الأخطاء التي
سردها الأستاذ تم تحليل كل تلك الأخطاء وإعطاء الأجوبة وتجنب ما وقع فيه الأستاذ من خلال تحديد الآليات ديال تحليل النص التربوي. في الموضوع الثاني اللي أشرف عليه الأستاذ الدكتور سي حسن كياس اللي هو رئيس قسم الموارد البشرية بجهة الشاوية بأكاديمية جهة الشاوية واللغة، واللي وقف فيه بطبيعة الحال على آخر ما استجد في التشريع المدرسي من خلال النظام الأساسي للوظيفة العمومية، واللي على رأس هذا الأساس اللي وقع فيه تعديلات كثيرة جدا هي التراخيص. من المنتظر أن الشغيلة التعليمية بصفة عامة على المستوى الوطني وشغيلتنا التعليمية بنيابة خليل على أنها ستدخل في امتحانات يوم الاثنين المقبل. احنا كنقابة وطنية للتعليم تبين لنا على أنها هناك مجموعة من الهفوات فيما يتعلق بتنظيم هذا الامتحان، وعلى رأسها المذكرة التي تم إصدارها من طرف الوزارة ما بعد توقيع المحاضر الخروج، واللي كانت صعوبه ديال التسجيل في الامتحانات، واللي استدركتها مجموعه ديال النيابات ليله يعني الدخول في الامتحانات. المشاكل اللي وقعت حتى اليوم باش حلت واحد المجموعه ديال المشاكل، الاستدعاءات كاين مازال ما توصل الاستدعاءات الى حدود اليوم، واللي مع كامل الاسف ان السيد وزير التربيه الوطنيه قد وعد النقابات التعليميه الاكثر تمثيليه 5 على انه سينظم يوم وطني حول الامتحانات المهنيه لإعادة النظر في طريقة تنظيمها وفي المواد التي سيمتحنون فيها، لأن هناك بعض الفئات التي تمتحن في مواد لا علاقة لها بها، وخاصة هيئة الإدارة التربوية، الملحقين التربويين إلى آخره. فبالتالي احنا كنتمنى كنقابة وطنية للتعليم العضو في إدارة وطنية الشغل على نجاح كل الممتحنين، لأن هذه الترقية هي مكسب للشغيلة التعليمية. فالتوفيق والنجاح لكل ذوي النية الحسنة وشكرا.